या मैं पढ़ दूसरी बोल। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا قصر، هنا جوا قصر، يعني حاجات قديم أثرية. هذا منطقة لايبريري زي هذا ايش اسمه عجائب غار الكلام هنا، زي متحف هذا هنا، متحف حق بحاولپور. شوف كيف هنا جوا كل شيء. هنا هذا اللي جوا قصر كله متحف، حاجات قديمة مئات سنين بعيد أول. هذا هنا في جوا حاجات. شوف كيف هذا متحف يونيفرستي. شوف دحين وريك كيف هذا مدفع قديم. دحين يجي شوف مدفع هذا أول كان. هذا مدفع زي كذا. شوف هذا مدفع أول كان. هذا حق النواب لما سوي حرب. هذا استعمر شوية قدام. شوف थोड़ा के रेल गड्डी कर लेगा. شوف هذا سيارة حق النواب كم مئات سنين قديم. روز رايد قديم. الحين هم يرفع كفرات حقه وقف هنا. كيف هذا حق النواب أول باكستان ما في سيارات. هذا جاء من بريطانيا جاب روز رايد. هذا قديم. شوف كيف هذا 1924 1924 هذا أول كان سيارة. شوف هذا كيف. في هذا قطار كمان قديم واقف دحين هنا. هذا ماكينة القطار. هذا جوا هنا في متحف حاجات قديمة كم مئات سنين قديم. هذا شوف هذا سيارة هو ما يرفع دحين، يعني ما يخرج كفرات فوق جكات. هذا حق نواب بحاولپور. أنا أي واحد يوم في فاضي أنا إن شاء الله أوريكم جوا إيش في حاجات كله كاملة. اليوم أنا شوية مستعجل ما يقدر أوريك دحين. أنا عندي في شوية شغل ما يقدر اليوم. شوف كيف هذا بالإنجليش هذا بالعربي. هذا التاريخ حقه قديم 1945 وفي 1939. شوف هذا مدفع أول كان. هذا مدفع سوي حرب أول كان زي كده. هم دحين عشرية خلي حاجات هنا. شوف كيف ما شاء الله. هذا اسمه بحاولپور عجائب غار. هذا عجائب غار. نفر يجي من بعيد من دولة برا من أمريكا بريطانيا يجي يشوف هذا. اتجاه هذا ساحل سياحة. نفر سوي ساحل. السلام عليكم.